الملعب التونسي فريق كبير ياسر. ممكن بعض العباد ما تعرفش توا اللي الملعب التونسي معناها خاطر بعد على الالقاب وبعد معناها على المواجهات القاريه، ولكن الملعب التونسي ديما يبقى برجاله، ومحبين الملعب التونسي في كامل تراب الجمهورية ما همش مختصرين على باردو اكاهاو. ان شاء الله معناها عندنا احنا في الملعب التونسي عندنا مركب الهادي النيفر، ان شاء الله بقدره ربي نبداو فيه معناها الموسم القادم، فهمتني؟ والملعب التونسي ديما راهو يلعب على l'extérieur، معناها نمشيو نلعبوا في زويتن او نلعبوا في المنزه او في رادس. احنا المعقل نتاعنا باردو ونحبوا نلعبوا في باردو. ان شاء الله لفته كريمة معناها الجامعة التونسية لكرة القدم معناها يسهلون معناها الملعب التونسي باش يولي يلعب في باردو. معناها المركب بالهادي النيفر معناها من عام 87 واحنا نقاسيو، كل عام نقولوا باش نلعبوا في ال parc، كل عام باش نلعبوا في باردو. معناها الملعب التونسي جمهوره كبير، كيفاش يمشي يتنقل يلعب في رادس او يلعب في المنزه او يلعب في زويتن؟ وان شاء الله يلبيونا النداء نتاعنا هذايا.